السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نتمنى تكونوا على خير والاهل ديالكم على خير ان شاء الله. نشكركم على التشجيعات ديالكم للفيديوهات السابقات، شي تزيدني غير حماس وتشجيع باش تكون فيديوهات اخرى ان شاء الله في المستقبل. اليوم ان شاء الله جيتكم بواحد الموضوع جديد للهجرة الى كندا عن طريق عقود العمل. خليكم معي حتى الاخير، نوريكم المنصة وكيفية التسجيل في الموقع. دونك مرحبا بكم. البرنامج هذا سميتو برنامج بيلوت تكنيك ديال بريتيش كولومبي. دونك البرنامج اللي يتم البرولونغاسيون ديالو حتى لجوان 2021، حتى هو تيطابق عليه تاع عقود العمل في هذه المقاطعه ديال كولومبي بريطانيك في كندا. دونك الناس اللي مازال باغيين يقلبوا على عقود العمل، خليكم حتى الاخر نوريكم واحد الطريقه ديال واحد الموقع اللي تقلبوا فيه على عقود العمل في هذه المقاطعه ديال بريتيش كولومبي. او ميم طون نوريكم كيفاش تقدروا تدفعوا البرنامج ديال بيلوت تك ديال البي سي. دونك كيفاش تدفعوا ليه في الاخير، كيفاش عندكم الحق، واش هما لي زادميسيون باش تدخلوا باش تقبلوا في هذا البرنامج هذا. دونك هذا البرنامج هذا تقريبا بدا في 2017 في ماي 2017، ودابا داروا لي برولونغاسيون حتى ل 2021 جوان 2021. دونك تيقلبوا على الناس اللي مهتمين بلا تكنولوجي، الناس اللي تيخدموا مثلا في لافورماتيك، في الانفوغرافي، في الديزاين. كاين تقريبا واحد 29 ليست و 29 اوفر دومبلوا اللي غادي نوريكم في واحد الدوكيومون بي دي اف، غتشوفوا شنو هما لي تيتر دومبلوا اللي مقبولين في هذا البرنامج هذا. تقدر تكون انت ولا انتي ولا واحد من العائله ديالك ولا من الاقرباء ديالك تنطبق عليه هذا البرنامج هذا ان شاء الله. دونك هذا البرنامج هذا تيشوف لي كونديدا دو لا بروفانس ديال لا كولومبي بريطانيك فقط، يعني ما كاينش في مقاطعات اخرى. هذا البرنامج ينطبق على مقاطعات كولومبي بريطانيك اول حاجه. وتيخول لك باش تدخل ليميغراسيون، يعني تطلب الإقامة الدائمة ديالك عن طريق عقود العمل. يعني كاين واحد لي زادميسيون، واحد النقط اللي خصهم يتوفروا فيك باش تدفع لهذا البرنامج هذا. دونك البرنامج تيطلب كما قلت لكم اول حاجه تكون خدمتي في لا تكنولوجي، يعني تكون عندك واحد الخبره في لا تكنولوجي، يعني في الانفورماتيك، في الانفوغرافي، في الانجينيوري ديال التكنولوجي. دونك اي حاجه متعلقه بلا تك. دونك تتكون ديجا مخول باش تدفع لهذا البروغرام هذا، سواء عن طريق الدراسه سواء عن طريق عقود العمل. دونك لا هاد لا كولومبي بريطانيك دارت هاد البرنامج هذا باش تساعد الناس اللي في هاد الدومين، باش تجيب الناس يعني لي زيترونجي كاليفيي يخدموا عندها وتشدهم باش يتحولوا مقيمين دائمين. هذا هو الغرض ديال هذا البرنامج هذا. دونك كما تيبان لكم هنايا راه التفسير كما تتقراو. دونك la compétence des talents travailleurs de la Colombie, les entreprises doivent être en mesure d'attirer les travailleurs qualifiés de partout dans le monde. يعني تجيب الشركات اللي في لا كولومبي بريطانيك، تجيب الناس يعني في العالم كامل. ou même les entrepreneurs technologiques, les travailleurs qualifiés d'autres pays peuvent contribuer à la croissance ديال هاد السيكتور ديال التكنولوجيك في لا كولومبي بريطانيك. دونك تقريبا تياخدو هاد البرنامج هذا اللي خدا تقريبا 4200 travailleurs في هاد الدومين ديال لا تكنولوجي. دونك ولاو دي ريزيدون بيرمانون كما تيبان لكم هنايا تقريبا من ماي 2017. 4200 مشغل اللي تحول مقيم دائم عن طريق عقود العمل اللي جا لها لا كولومبي بريطانيك. دونك بالنسبه للناس اللي باغيين يجيو لهاد المقاطعه هادي، هاد البرنامج هذا راه مزيان، حاولوا تدفعوا في اقرب وقت باش تقدروا تستافدوا من هذا البرنامج هذا. دونك بالنسبه للبي سي بي ان بي تك بيلوت فونكسيوناليتي، دونك علاش تمشيو لهذا البرنامج هذا. دونك لو سيرفيس تكون ديدي aux employeurs technologiques، يعني تكون في هذا السيكتور ديال التكنولوجيا نافيغاسيون بور البروغرام دي بروجي لا رابيديتي، يعني السرعه باش تهزو وتقبلوا في هذا البرنامج هذا الناس اللي كاليفي بيان سور. لا بريوريزاسيون بالنسبه للناس اللي عندهم يعني pendant le traitement pour répondre aux demandes rapides du secteur، يعني تتكونوا نتوما بلوس بريوريزي على الناس اللي دافعين كوم travailleurs qualifiés في البرنامج اللي هو régulier normal. L'engagement, un soutien continu est fourni aux employeurs du secteur de la technologie grâce à des activités d'engagement proactifs. Donc l'engagement يعني engagement envers l'employeur اللي يخدمك، تيحاولوا يقدوا ليه جميع المسائل باش يعاونوه يجيب الناس دو ليترونجي. هذه من ناحيه. دونك باش تكون ادميسيبل هما لا ليست دي كومبليت ديال 29 بروفيسيون تكنولوجيك اون دوموند.
هما هادو تكليكو على تيليشارجي لو بي دي اف غيعطيكو هذا. دونك تيليكومونيكاسيون كارير ماناجر، جوب تايتل. دونك كاع هاد لي لا ليست هادو خص تكون وحده في هادو باش تكون ادميسيبل. يعني كما تيبان لكم هنا جرافيك ديزاينرز، يعني لافوغرافي، عندك كمبيوتر نيتورك تكنيسيان، يعني تكنيسيان ديال الاورديناتور، يعني الويب ديزاينر، ان ديفلوبرز. دونك هاد لي سيكتور كاملين، وهو لو كود سي ان بي او نوك ديال كل خدمه بيان سور. دونك هما هادو تقريبا لا ليست كومبليت باش تكونوا ادميسيبل في هذا البروغرام. دونك غنخليكم الرابط ديال هاد المسائل كامله في صندوق الوصف. الناس اللي انتريسي يقدروا يشوفوا يعني بليس اون ديتاي هاد لاباج، ويشوفوا هذيك لا ليست على خاطرهم. بالنسبه لوفر دومبلوا خصها تكون كيما او موان ان نو، تكون خدمتي يعني عندك واحد لوفر دومبلوا او موان ان نو، وتكون l'offre d'emploi doit avoir au moins 120 jours restant à la fois dans l'application ديال هذا البروغرام هذا. يعني تكون ديجا عندك مينيموم عام كوم اوفر دومبلوا اللي هتعطي، اللي هتاخد بيان سور. وقبل ما تسالي 120 نهار يعني تقدر تابليكي لهذا البروسيس، هذا البرنامج هذا. دونك لانفيتاسيون hebdomadaire متى تصيفط ليهم نزون دي انفيتاسيون hebdomadaire بريسك. الناس اللي تيدفعوا تقريبا غادي يكونوا واحد شاك، يعني شاك سيمان تيدفعوا تيقدروا يصيفطوا دي انفيتاسيون بالنسبه للميغراسيون. لو ديلي تريتمون تقريبا 2 à 3 mois à compter de la réception. يعني تقريبا هذه في حاله عاديه، دابا مع الكورونا ça se peut que ça prend plus de temps. فوالا دونك بالنسبه لهذا لو سيرفيس هذا اللي اهم حاجه كما تيبان لكم هنا هو كي نو نيسيست با اون ايتود دامباكت سور هذاك لو مارشي دو ترافاي. يعني ماشي بالضروره يكون اليميا باش تكون مقبول. يعني هذه من ناحيه جيده. لو بيرمي ترافاي يعني تكون عندك غير لتر دابوي ديال بيرمي ترافاي بور لو كانديدا enfin qui puisse demander un permis de travail, renouveler le permis, au service d'assistance à la clientèle par email et par téléphone. Donc تقريبا هادو من المعلومات اللي enfin اللي خصكم تعرفوا. يعني ماشي باش تكونوا انتريسي لهذا البرنامج هذا. دابا تتبقى كيفاش الطريقه ديال التقديم على عقد عمل بيان سور. دونك هذه الطريقه هذا بالنسبه للبرنامج تاع ليميغراسيون. بالنسبه لعقد عمل كما قلت لكم نشرح لكم في لو سيت ديال بريتيش كولومبيا. هذا الموقع الناس يقلبوا فيه على الخدمه بيان سور. دونك كما تيبان لكم غادي تجيو هنايا تلقاو هنا سي فو سويتي ميغري en كولومبي بريطانيك، كتكليكو على ضرابط غادي يعطيكم مجموعة ديال المعلومات ديال الغوفرنمون شنو هما خصكم تعرفوا كونسيرنون لو كورونا، على حساب لي تريتمون دوسي، على حساب لي دات وهذا. مي حنا دابا نشرح لكم انا غير بلوس كيفاش تقلب على خدمة بيان سور في هذا الدومين ديال التكنولوجي. دونك كما تيبان لكم هنايا غتجي تكليكي على هذا السيركل هذا. هنا عندك بزاف تاع لي دومين. الناس اللي مهتمين مثلا دوطخ دومين يقدروا يقلبوا على راسهم ويقدروا يدفعوا ليميغراسيون اللي هي نورمال ريغوليي بلا ما يدفع لهذا البرنامج هذا اللي مختص بالناس ديال التكنولوجي. يعني الناس اللي تيديروا مثلا داكشي ديال الماريتيم، الناس اللي تيديروا لي تريتمون دي زاليمون، ليلفاج، الفلاحه بيان سور، وداكشي ديال لي زوبيراتور ديكيبمون. هنا تيقول لك تقريبا شحال الصالير اللي تقدر ابوبخي لا موين تقدر تجيك باغ موا. مثلا الناس ديال الماريتيم ديال 7500 دولار باغ موا اللي تياخدو تقريبا مينيموم صالير. هنايا عندك مثلا هادو اللي تاع تريتمون دي زاليمون واحد 6000 دولار باغ موا. دونك على حساب كل ميدان تقريبا هادشي ديال النحال وهادشي دونك تقريبا واحد 6000 دولار. المهم لا موين واحد 6000 دولار باغ موا اللي تعول على بغوت بيان سور. و وتقدر تقلب على مثلا اي حرفه بغيتي. مثلا هنا تقلب عليها، تقدر تجي هنا وتقلب عليها مثلا تكليكي على هاد الرابط هذا غادي يعطيك هاد لو سيت اللي هو اوفيسيال ديال بريتيش كولومبيا. داكوغ. وغادي يعطيك مثلا جميع في هاد الدومين هذا اللي كليكيت عليه بيان سور اللي هو لي travailleurs d'usine de poissons et fruits de mer. عطاني مثلا 22 ريزولتا تروفي. دونك الناس اللي خدامين في الحوت وخدامين في شركات ديال الحوت تقريبا راه يدفعوا لهاد الشركات هادو.
دونك حاولوا تصايبوا السي في بطريقة كندية كما شرحت في الفيديوهات السابقة، ودفعوا لهاد لي زوفر دومبلوا اللي هنايا. وشوف كما تيبان لكم الصالير تقريبا يعني موين 16 دولار 16 حتى جوسكا 27 على حساب ليكسبيريونس، على حساب لو تيتر ديال لو بوست. 25 شوف مثلا 43 ريسبونسابل دو ريسورس هيومان 43 دولار. دونك في هاد الدومين ديال الماريتيم ديال لي بواسون هادشي. دونك فوالا، دونك بالنسبة للناس اللي مثلا غنمشيو نشوفو هاديك لا ليست اللي عندي، غندير مثلا كمبيوتر نيتورك يعني تكنيسيان فهادشي ديال الانفورماتيك. غنشوف شحال يعطيني مثلا. دونك كيما بان لكم دونك عطاني 21 ريزولتا دو ريشيرش في هذا الكمبيوتر نيتورك. الناس اللي تيديروا تكنيسيان ريزو انفورماتيك ولا تكنيسيان انفورماتيك. دونك كيما تيبان لكم 22 اوفر دومبلوا. تقريبا الصالير انيوال تيتراوح بين 65 ألف دولار في العام، اللي هو كومي مزيانة كوم ان سالير كوم يعني سي لا مويان سورتو فانكوفر نيفو دو في عالية. دونك افيك ان سالير دو مينيموم عالي. دونك هنا متنهضروش على سالير مينيموم بيان سور. الناس اللي كاليفيي تكنيسيان ريزو في الانفورماتيك دونك تقريبا تيتخلصوا 30 دولار للساعة وما فوق. دونك 35 50 دونك على حساب ليكسبيريونس ديال كل واحد. دونك تنصحكم تدفعوا لهم كاملين. شوفوا على حسب لا دات ديكسبيراسيون ديال كل واحد. دونك ودفعوا لهم على حسب الشركات. دونك اي لا سورس ديال اي شركة. دونك حاولوا تدفعوا وفوالا وتسناو ظهركم دونك على حساب السي في تاعكم، على حساب الاكسبيريونس تاعكم. وهو باش غادي تقدروا تاخذوا مثلا هذا البرنامج هذا ديال بيلوت ديال على حساب ليميغراسيون اللي تكون بلو رابيد كو لو بروغرام لي ريغولي نورمال. دونك حاولوا تقلبوا في هذا الويب سايت اللي غنخليه لكم في رابط الوصف. هذا راه فيه بزاف المعلومات، تقدر تبحث على جميع هاد لا ليست هذه اللي شرحت لكم باش تشوف الدومين ديالك اش من واحد فيهم. فوالا وقلب هنايا هذا ديال بريتيش كولومبيا راه هو يعني سيرتيفيي ومعروف. وفوالا دونك نتمنى لكم حظ موفق ان شاء الله. اذا خصكم اي سؤال دوزوا عندي الانستغرام مرحبا بكم اللي هو طريق النجاح. وغادي نحاول نجاوبكم كاملين ان شاء الله. ديجا راه تنجاوب بزاف الناس يجوا عن طريق اليوتيوب. ولا خصكم اي حاجه خليوها لي في كومونتير في اليوتيوب، غادي نحاول نجاوبكم على حساب لي بروشان فيديو ان شاء الله على حساب البرنامج. وما تنساوش الناس الباقيين ما تابوناش تابوناو في لاشين باش يوصلكم ديما الجديد. وخليو ان بون كومونتير و ان بتي لايك ما خاسر والو الى عجبك المحتوى ديال لاشين. دونك حد موافق للجميع وشكرا والى فيديو اخر ان شاء الله. مع السلامه.